جوجل بتسوي أشياء عندنا أفضل من اللي موجودة في أمريكا. وأيضا اتحاد مجموعة شركات ضد حكومات العالم. وسامسونج يمكن تحط ناتش على جوالاتها. وأخيرا نتكلم على هواوي يمكن تنسحب من كامل السوق الأمريكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف وآخر أخبار التقنية والعلوم من استديونا هنا في تكبيلز. نبدأ أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم ونقول إنه اتحاد الأمن السبراني في المملكة العربية السعودية وقع اتفاقية مع جوجل لإنشاء مجموعة مراكز في المملكة العربية السعودية للابتكار، زي مراكز الابتكار اللي موجودة في جوجل في أمريكا، بل إنه اللي حيكون موجود في الرياض بإذن الله بيكون من أكبر المراكز في العالم للابتكار. والمفروض إنه هذا المركز لحاله حوالي 40,000 يدرب في السنة. وش سالفة هالمراكز؟ في العادة مراكز جوجل تركز على إنه الناس اللي عندهم أفكار وعندهم اختراعات برامج الارتفيشال انتليجنس والذكاء الصناعي يتم تبنيهم في هذه المراكز، أو نقدر نقول تدريبهم، هذا أحسن، يتم تدريبهم ويتم أيضا صقل مهاراتهم للوصول لكفاءة جدا عالية، وما ندري يمكن كمان يساندوا في تدريبهم. فالاتحاد السعودي للأمن السبراني وقع الاتفاقية النهائية وخلاص هيبدأ إنشاء هذه المراكز في المملكة العربية السعودية. فهنيئا للناس اللي في المملكة، والشباب الله يقويكم استغلوا هذه المراكز. وأيضا 100,000 طالب بيتم تدريبهم بإذن الله في الشراكة اللي بين مؤسسة مسك وأيضا جوجل، وإطلاق مهارات جوجل في المملكة العربية السعودية. بعطيكم رابط مهارات جوجل. هذا الرابط إذا دخلت عليه بتلاقي مجموعة مواضيع وتدريبات تقدر أنت تخوض فيها على أساس تتدرب مهارة أو حرفة أو شيء جديد. طبعا المهارات كثيرة والمواضيع جدا كبيرة اللي موجودة في هذه المهارات، وكل واحدة من هذه المواضيع تشمل كم قسم كم حاجة. المهم شاركونا وشوفوا الموضوع، والله يقويهم يا رب العالمين في مؤسسة مسك، والمبادرة جدا رائعة. هنا حتكون في المدارس وأيضا حتكون أونلاين، فتدريب فصول وأيضا حيقدر الواحد يكمل أونلاين بشكل أوسع وأكبر. نيجي الحين لخبر رائع جدا في مجال العلم. فلما نتكلم على علماء الأمراض حيصير عندهم طريقة جديدة لتتبع واكتشاف الخلايا السرطانية باستخدام نفس الميكروسكوبات اللي بالإضاءة هذه، ولكن يضاف لها قطع بالتعاون مع جوجل. جوجل عندهم الذكاء الصناعي وطريقة تحليل الصور 10 فريمات في الثانية دي اللي بتأخذ ويتم تحليلها بشكل ذكي، وأيضا آرم اللي حيصيروا يساندوا في القطعة اللي تركب على أي مجهر. تخيلوا إنه كل واحد من هذه العلماء الطريقة التقليدية إنه يقعد على ميكروسكوب ضوئي قاعد يطالع في الميكروسكوب يلاحظ الخلايا ويتتبع كل خلية ويشوف البيهيفير طريقة النمط حقتها لمحاولة اكتشاف الخلايا السرطانية. فلما جت جوجل مع الآرم هذه اللي تثبت على نفس الميكروسكوب حيتم أخذ صور وتحليلها بشكل ذكي، وبالذكاء الصناعي يتم تحليل مجموعة هالصور بشكل حي مو مباشر للعثور وأيضا تحديد الخلايا السرطانية. جوجل تعاونوا مع علماء أمراض في هذا المشروع عشان أنه بالفعل يكون الذكاء الصناعي لتحديد الخلايا السرطانية أدق وأفضل. هذه مجرد البداية، ولكن نافذة لشيء طموح جدا ضخم بإذن واحد أحد، ونتكلم على أمل جدا كبير. نفس الميكروسكوب نضيف له هالإضافات وبإذن الله تعجل من وتيرة اكتشاف السرطان. الله يعافينا وياكم ويبعد لنا كل مكروه بإذن الله. تكبيلز للتقنيات آلة كاتبة قديمة جدا، وأيضا مقابلها في الآلة كاتبة العصرية اللي تستخدمها مع الآيباد علشان كتابتك في الآيباد تحسسك كذا بقيمة الكتابة، يعني زي زمان، زي شغل زمان. تخيلوا. من ناحية التصويت في الحلقة الماضية الأول كان هل تبون حلقة عن إنترنت الكهرباء؟ 94% قال إيه، من عيوننا أبشروا بدنا نشتغل على المحتوى. مجموعة فولكس واجن أخيرا يتكلموا أنه بعام 2020 بيتم تطبيق الباركينج التلقائي، ركن السيارة التلقائي اللي هو السيارة بنفسها تركن نفسها. هذا حيصير على فولكس واجن، سيارات فولكس واجن حيصير على سيارات أودي وسيارات بورش. ممكن أنكم متأخرين شوية يا جماعة. لو شفنا قطاع السيارات في جهات ثانية حنلاقي أنهم بالفعل يعني أخذوا باع طويل في هذا المجال. فنوعا ما نقول فولكس واجن مبروك، وإن شاء الله يا رب يصير حماس أكثر واستعجال أكثر لما يتم هالموضوع. وأيضا بعدها بسنة في اتحاد جديد بين تويوتا ولكسس، وما شركتين تابعين لبعض يعني نوعا ما، ولكن اتحاد لهم الاثنين بحيث أنهم يطلقوا تقنية الاتصال تلقائيا من المركبات بالانفراستراكشرز وبالمباني وما المباني. نوضحها شوي. هي تشابه تقنية V2X. هذه التقنية تخلي السيارة نفسها تتواصل مع السيارات الأخرى
يعني عن طريق الواي فاي والاتصالات، وايضا هذا الاتصال يكون على اساس تبين السرعه مع البنايات، تشوف انه قابليه الحوادث، تجنب الحوادث، الاشياء هذه كلها. في 7 قنوات موجوده في هذه التقنيه، تعتمد على قناه 5.29. هذه الموجه في القنوات حتصير تساند نفس السيارات تتواصل مع بعض. هذا المفروض انه يبدا في سيارات امريكا في عام 2021، ولما يبدا هذا الامر ان شاء الله المفروض السيارات تكون اذكى، يتحدد مواقعها بشكل اسهل، وايضا تتجنب الحوادث بشكل اكبر باذن واحد احد. الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس والناس تستفيد من أخبارنا. سألناكم تحرص على تحديث جهازك أول بأول، 66 منكم قال نعم دائما. أبطال الله يعطيكم العافية. على فكرة الأس9 جاء له تحديث دوبو. أيضا أحيانا أتأخر 25%. لا، أتمنى أنكم دائما تحدثوا أول بأول. ما عليكم من التحديثات اللي سوفت وير ما سوفت وير، ولكن التحديثات الأمنية هي المهمة اللي بإذن الله بتعطيكم أمان أكثر في أجهزة. واحد من تجار المخدرات في ويلز تم إدانته بالجرم المشهود أنه يتاجر بالمخدرات. كيف؟ من صورة أرسلها على الواتساب. صورة الواتساب هذه هو أصلا يتاجر عن طريق الواتساب. الصورة اللي أرسلها في الواتساب كان حامل حبوب مخدرات كان حاملها بالشكل هذا، وبعدين قدروا يحللوا البصمات وقدروا يطابقوا البصمات على أحد الأشخاص، وبالفعل قدروا يكشفوا هوية هذا التاجر ويمسكوه. الشيء المستغرب بالنسبة لي أنه نفس هناك يعلنوا هذا الخبر. يعني الحين كل تجار المخدرات في ويلز وحول العالم اللي سمعوا الخبر أو قروا الخبر وعرفوا عن الخبر بيلبسوا قفازات. وين الفائدة من أنكم تنشروا الخبر؟ ويلز وين الفائدة؟ 34 شركة من كبار شركات العالم التقنية، فيسبوك، سيسكو، مايكروسوفت، شركات كثيرة جدا اتحدت مع بعض ضد الحكومات بأنهم نحن لن نساعدكم أو لن نقف في صفكم في حال احتجتونا القيام بعمليات هجوم إلكترونية على الناس أو الشركات أو المؤسسات. الاتحاد هذا ينص على مبادئ وقيم أساسية وسمي بالسايبر تك أكورد. لو موقع رسمي بحط لكم الموقع، شوفوا الشركات اللي مشاركة، 34 شركة. صدفة كل الشركات موجودة في أمريكا، شركات أمريكية بالأصح. وصدفة أيضا أن الشركات تقول إحنا ما حنسوي سايبر أتاك وكل شيء، ولكن ننتظر التوجه العالمي في هذا الأمر. هم قصدهم الصين ما يسووا كذا ولا حاجة، عاد ما ندري. بيجينا خبر جدا رايق على الصين. وعلى فكرة تعرفوا أن جهاز نوكيا الجاي اللي هو النوكيا 9 صح؟ شوفوا الجهاز الجاي حق نوكيا 9، نوكيا إكس ولا نوكيا 10؟ بعطيكم الجواب بعد كم خبر. في أرشيف تك بيلز للتقنيات موجود عندنا نظارة جوجل مع الإكسسوارات حقتها، لأنه شوف ترى كان في نظارة جوجل وأيضا لها سماعة خاصة، وبرضو عندكم القطعة الخاصة اللي تخليها شمسية، ولو بغيت تحط عليها عدسة طبية في لها القطعة الخاصة والتركيبة الخاصة حقت العدسة الطبية. ولا ننسى أنه قائم المشروع إلى الحين ولكن مخصص للشركات والمؤسسات، ونتمنى ترجع نظارة جوجل للمستخدمين. في خبر مروع جدا شخصي سوري، لما أتكلم عن الحلقة الماضية قلت لكم إذا تبغوا مراجعة للهايباد وصلوا الحلقة هذيك ل 15,000 لايك. قلتها كذا مجازيا ما توقعت، ولكن وصل ل 11,000 لايك. رغم أنه التصويت نشتري هوم باد 80% منكم بحسن نية قال لا تسوي. فالله يجزاكم خير. رابط الحلقة موجود والحلقة موجودة، تبي تحط لايك وكمل 15,000 لايك راحت فلوسي. والخبر اللي بعده عن شركة هواوي اللي يمكن رسميا تنسحب من السوق الصيني، خلاص يطلعوا من السوق الصيني. ليش؟ مجموعة موظفين عندهم 9 تقريبا تم طردهم والاستغناء عن خدماتهم. واحد منهم موجود في أمريكا، هو اللي مرتبط بالقوانين والقوانين الأمريكية، وأنه يقعد يراجعها ويشوف طريقة الإجراءات على أساس أنه يدخل السوق الأمريكي. صار له في المنصب 8 سنوات، استغنوا عنه مؤخرا. ويمكن بالفعل هواوي تحاول تغير استراتيجياتها وما يصير السوق الأمريكي من أساسياتها. يمكن أيضا يصير في قوانين رسمية تمنع الشركات في أمريكا من بيع أي أجهزة لهواوي. يعني نتكلم ميت بي كله يمنع ينباع هناك. في أشياء كبيرة ولا السالفة. وأكيد المحتوى اللي طلبتوه عن السناب دراجون والكيرن والأشياء دي كلها المعالجات، ليش السناب دراجون موجود في السوق الأمريكي ومو موجود مثلا الكيرن وموجود مثلا الإكسينوس؟ فهذا الشيء إن شاء الله قاعدين نشتغل عليه، ولكن يؤكد لنا بالفعل الحرب الكبيرة على أي معالج من هواوي في دخول السوق. وأيضا يمكن يصير في منع حتى على القطاع حق الاتصالات
يعني النتوركس الشبكات والاتصالات من هواوي، زي الراوترات ما الراوترات بأنهم يمنعوا من السوق الأمريكي. ننتظر ونشوف، والله يعينك يا هواوي. والنوكيا القادم يمكن يكون نوكيا اكس، يعني لا طلعوا 9 ولا طلعوا 10. في أحد التسريبات وأحد الصور من شركة HMD كانت السبب فيها، بيّنت أنه الحدث اللي حيكون في يوم 27 أبريل في الصين حيكشف عن نوكيا اكس. توجه الجديد للشركات أكيد يتبعوا أبل. لما نتكلم على آيفون اكس يمكن يطلع سامسونج اكس، وبجيكم السالفة بعد شوي، وأيضا نوكيا اكس. فإذا جاء الجوال هذا يمكن يكون بخصائص عالية، يمكن يكون بخصائص كويسة، والمفروض أنه النوكيا اكس يقدم شيء كبير اللي هو كنا نقول نوكيا 9. وعن نفسي كنت استنى النوكيا 10 اللي هو المفروض يكون شيء كبير. ننتظر لين 27 أبريل. ما جانا دعوة ولا جانا شيء من ناحية المؤتمر، ولكن الرحلة القادمة حقتي بعد كم يوم بإذن الله حتكون للصين لزيارة مركز أبحاث وتطوير شانجن تشن آن. بتعلمها ان شاء الله هناك وبقول لكم اياها على السناب شات اساسا تجيبها صح. الناس تقولها شانجان، هي لا ابدا مو كذا. الحلوه هذه شانجان بس انا شركه تجميل، لا شركه سيارات صينيه عندهم مركز ابحاث، وبزوره هناك باذن 1 أحد. وايضا في لا تنسوا اللي بعده ان شاء الله في سان فرانسيسكو بكون ومؤتمر جوجل I/O. تصميمين لاجهزه من سامسونج متوقعه تجي. هذه التصميمات اخذناها من نفس الباتنتس اللي حطتها براءات الاختراع للتصميمات اللي حطتها نفس سامسونج. واحد يفتح النفس ولكن ما في فتحة سماعة. هذا الجوال لو تشوفوا التصميم اللي أمامكم لكل الحواف، تطور عن الاس 9 وتطور عن النوت 8، شيء جميل. يمكن هذا جوالهم القادم. ولكن الثاني، المصيبة الثانية، لما تشوف جوال يمكن يطلع من سامسونج محافظ على منفذ السماعة ولكن نوتش، في نوتش فوق، والنوتش هذا بين كاميرتين في حقة فتحة السماعة هنا شكل النوتش. هل هذا بيكون جوال قادم من سامسونج ولا لا؟ إذا يعجبك هذا التصميم عطينا إيه، وإذا ما يعجبك قول لنا لا في التصويت اللي أمامكم. سامسونج إذا هي بالفعل اتخذت هذه الخطوة للأسف شيء محزن، ولكن يبغانا نأكد مع بعض إنه أحد تصميمات النوتش سابقا مسجلة باسم سامسونج قبل ما تطلع فيها أبل. وأيضا قبل ما تطلع أبل بالآيفون إكس في شركات أخرى طلعت بجوالات. الإسنشل طلع بالنوتش، جاء جوالات ثانية طلعت نوتش رايق ونوتش أوكي، نوتش مو كويس. حقة الإسنشل كان بس كاميرا، فنوعا ما النوتش موجود. وشركة أبل بالآيفون إكس رفعوا له السما وصار الستاندرد، وبدأ الكل يقلده، دلالة على قوة التسويق وقدرة الانتشار اللي جوالات أبل تحظى فيها. ننتظر ونشوف أي الاختيارين حيكون عند شركة سامسونج. ونروح الحين للسامسونج جالكسي S10 و S10 بلس. بدري لسه عارفين، ولكن يمكن الاس 10 والاس 10 بلس ما يكونوا اهم جوالات سامسونج في السنه القادمه. يمكن هنا نقدر نقول في بصيص امل انه سامسونج تطلع بالايفون الجالكسي اكس اللي المفروض يكون منحني، على الاقل يبداوا كاتيجوري جديده. انا عن نفسي اشوف وصل الاس 9 والاس 9 بلس لمرحله نضوج رائعه، لسنا بحاجه تطور اكثر من كذا على الجوال، بس نشوف ايش حيصير. والخبر الاخير يتكلم عن احد الاحصاءات للربع الاخير من عام 2017، ونتكلم على ارباح خرافيه حققها جوال الايفون اكس. هنا نجي لا شيء اوكي، خليكم معي الحين نشوف مساله تسويق، واللي درس تسويق يعرف هذه الامور. احيانا يكون ربحك بكم بعدد البضاعة اللي انت بعتها، واحيانا يكون ربحك بمبلغ الربح من كل منتج انت بعته. على سبيل المثال انا بعت كرتون ب100 ريال، ربحي ريال، وبعت 1000 كرتون، حلو، فانا كم ربحي؟ 1000 ريال. وبعت كرتون 90 ريال ولكن ما بعت الا كرتونين، فانا كم ربحت؟ ربحت 180 ريال من كرتونين، وربحت هنا 1000 ريال من 100 كرتون. اوكي، فنجي الحين نتكلم على الخبر براحتنا ونقول انه اذا شفت القائمه هذه اللي موجوده حنلاقي انه الايفون اكس تصدر الارباح بشكل جدا ضخم، والارباح اللي حققها اكيد من الايفون اكس. في القائمه نفسها مجموعه جوالات الابل اكثر القائمه اصلا جوالات ابل. طبعا هذه نعم تشير لأحد الأسواق، ولكن أيضا لا ننكر أنه لما نتكلم على أي تقنية أي جهاز جديد جاي
يبغى لنا نفكر كم ربح الشركة من هذا الجهاز. وأحيانا وصارت لو تفكروا فيها أنه تيجي شركات عندهم منتج جديد ما في شيء الخرافي وعارفين أنه حينباع، فهنا يرفعوا معدل الربح للجهاز الواحد، المارجن على كل واحدة من القطع اللي يبيعها، فيمكن ما يبيع بالكم اللي يبيع أول ولكن يظل يربح لأنه رفع المارجن حق كل قطعة. بهذا الخبر خلينا نفكر شوي ونشوف بالفعل هل إحنا لما نشتري جوالات نشتريها بالاسم، نشتري أبل، سامسونج، هواوي، HTC، سوني، ولا فقط نشتري أجهزة فيها تقنيات عالية لو من شركات ثانية. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إذا ما حطيت لايك وصلت لهذه المرحلة أقدر أقول شيء. الله يعطيك العافية رب العالمين. في أمان الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.